بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بالنسبة لهذا التمرين فيه الشكل الجبري، الأعداد العقدية التالية. نحاولوا نعرفوا الأشكال الجبرية كيفاش كتكون. يعني شكل جبري أي عدد عقدي، شكل جبري لأي عدد عقدي هو زد كيساوي أ إي بي. يعني حنا بالنسبة لي هذا الشكل خاصني نكتبها على هذا الشكل. إلا ما كتبتهاش على هذا الشكل ماشي هو الشكل العقدي، ماشي الشكل الجبري نتاع هذا العدد العقدي. ننطلقوا زيد واحد، زيد واحد اللي هي واحد زائد جوج إي أس إثنان. نحاولوا هنا عندنا منطبقة من الدرجة الثانية مشروعة سهلة ما فيها حتى شي حاجة، اللي هي واحد أس إثنان لدينا كمعلومة زائد جوج إي. غرف واحدة ما غاديش نكتبوه ماشي مشكل، سينو غنكتبوه معليش. جوج إي لكل أس إثنان. أشنو هو واحد أس إثنان اللي هو واحد، جوج في إي في واحد اللي هي ربعة إي، وجوج أس إثنان هي أربعة مع إي أس إثنان هي ناقص واحد اللي هي ناقص أربعة، اللي هي غادي تعطينا ناقص أربعة زائد واحد. إشارة العدد الأكبر أربعة ناقص واحد اللي هي ثلاثة زائد أربعة إي. الشكل جبري لزد هو زائد واحد كيساوي ناقص ثلاثة زائد أربعة إي. نمشيو للشكل الآخر. لدينا زائد جوج اللي هي كتساوي واحد ناقص إي على ثلاثة ناقص إي. باش نتخلصو من هذا ونكتبو على هذا الشكل الجبري، كنجيو لهاد ثلاثة ناقص واحد ونضربوها في المرافق ديالها اللي هي ثلاثة زائد إي في البسط وفي المقام. هنا زائد هنا ناقص، يعني مرافق عدد عقدي اللي هو هذا اللي هي أ ناقص إي بي. نعقل دونك المرافق نتاع هذا هو ثلاثة زائد إي. اللي اش غتعطينا أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي اللي هي يعني أ أس اثنان ناقص بي أس اثنان. أ ناقص بي عامل لي أ زائد بي هي أ أس اثنان ناقص بي أس اثنان. ونشرو هادي هي واحد في ثلاثة ثلاثة، واحد في ثلاثة ثلاثة، واحد في ناقص إي هي ناقص إي، ناقص إي في ثلاثة هي ناقص ثلاثة إي، ناقص في ناقص زائد إي في إي أس اثنان هي ناقص واحد. غادي تعطينا ثلاثة ناقص واحد اللي هي جوج. كان إشارة العدد الأكبر كنديرو ثلاثة ناقص واحد ناقص إي ناقص ثلاثة إي كنجمعوهم ونديرو ناقص أربعة إي. هنا ثلاثة هي تسعة، إي أس اثنان هي ناقص واحد مع زائد واحد مع ناقص هي زائد واحد هي ثلاثة. تسعة زائد واحد اللي هي عشرة اللي هي غتعطينا جوج على عشرة زائد أربعة إي على عشرة. بغيتي تختزل بجوج اختزل، هي واحد على خمسة وجوج على خمسة إي. الشكل الجبري لي زيد جوج هو جوج عشرة ناقص ربعة على عشرة إي. ندوزو حدد المعيار وندوزو الشكل المثلثي والشكل الأسي لكل عدد من الأعداد العقدية اللي زيد واحد هي هادي. أول حاجة نلقاو المعيار نتاع زيد واحد. معيار زيد واحد معيار هو أغ كيساوي المعيار غاسين أ أس اثنان زائد بي أس اثنان. العلاقة دونك لدينا شحال زيد واحد شحال هي جذر ستة ناقص جذر جوج إي. نحاولو نديرو معيار زد هو أغ معيار زد واحد اللي هو غاسين سيس أو كاري زائد ناقص جوج أو كاري. كناخدو أو بي وهنا كتبقى زائد، يعني إلا خلينا هادي كتبناها على شكل زائد هي زائد ناقص
باش ناخدوها هي جذر 6 و بي هي ناقص جذر 2 باش تبقى لنا حنا الكتابة نتاع زائد زائد بي، و بي لقينا هو ناقص 2 جذر 2 وفعنا ليه الأس. خاصك ضروري ديرها، واخا هي ما غاديش يأثر مع الأس، ما غاديش تأثر هاديك ناقص، ولكن خاصني أنا نكتبها. هي 6 زائد 2 جذر 8 اللي هي 4 في جذر 2، 4 في 2 اللي هي جذر 4 جذر 2 جذر 4 اللي هي 2 جذر 2. لقينا معيار، هذا هو معيار زائد 1 اللي هو كيساوي معيار زائد 1 يساوي 2 جذر 2. نمشيو للعمدة. باش تلقى العمدة ضروري يخصك المعيار، لأن هذاك المعيار كنجيو كنعملو فيه الشكل الجبري نتاع العدد العقدي. لدينا كل عدد عقدي يكتب على هذا الشكل، على الشكل المثلثي. لدينا الشكل المثلثي لزد، يعني هو زد كيساوي ار عامل لكوس ثيتا زائد اي سين ثيتا. نحاولو نشدو عادي، يعني بينا نعملو اش داير لنا، نعملو اش بالمعيار، نجيو نكتبوها زيد 2 نعملو بالمعيار اللي لقينا 2 جذر 2. إلا عملنا به يعني اش غادي نديرو؟ زيد 1 غادي نقسمو، يعني جذر 6 نقسمو على 2 جذر 2 ناقص جذر 2 على 2 نقسم على 2 جذر 2 اي. نحاول نختزل، كاين ما يختزل، كاين هنا جذر 2 مع جذر 2، وهذه هي جذر 3 جذر 2 جذر 3 جذر 2 هي جذر 6. تختزل جذر 3 مع جذر 3 غيبقى لنا أي جذر 3 على 2 ناقص 1 على 2 اي. ونحاولو نديرو المقارنة. هذا هو المعيار. باش بقى لنا في كوس ثيتا باش نلقاو الثيتا، باش نلقاو العمدة، باش نلقاو العمدة هي نجيو كوس ثيتا سين ثيتا. شحال كتساوي كوس ثيتا؟ شحال كتساوي جذر 3 على 2. حيت هذا كتبناه دابا على الشكل ديالو، يعني تساوي عدد عقدي، هنا كيساوي ناقص 1 على 2. دونك اشنا هي الزاوية اللي كتساوي الكوس جذر 3 على 2 سين ناقص 3 على 2. غادي نجيو نديرو هكا واحد بسيط دائرة، جذر 3 على 2 كوس، هذا هو الكوس، هنا السين كوس موجب جذر 3 على 2 ها 1 على 2 ها جذر 2 على 2 ها جذر 3 على 2 هي بي على 6. كوس نتاع جذر 3 على 2 هو بي على 6 ولا ناقص بي على 6. نشوفو حنا اش بغينا، السين موجب ولا سالب؟ سالب. دونك السين هنا لتحت شحال فينا؟ شحال فيه؟ 1 على 2 اي هو هذا. دونك اشنا هي ناقص بي على 6. دونك ثيتا العمدة هو ناقص بي على 6 بالقرب دو بي. لقينا العمدة. اش بقات لنا؟ بقات لنا حاجة وحدة اللي هي نكتبوه الشكل المثلثي، حيت المعيار، حيت الشكل المثلثي يكتب على معيار هنا والعمدة داخل القوس. دونك مادام لقينا العمدة ولقينا المعيار غادي نكتبو الشكل المثلثي ديالنا. هو 2 جذر 2 عامل لكوس ناقص بي على 6 زائد اي سين ناقص بي على 6. دابا لقينا الشكل المثلثي. اش باقي لينا؟ الشكل الأسي. مادام كنلقى المعيار والعمدة، الشكل المثلثي والأسي كنحط العلاقة ونكتبها. الشكل الأسي، العلاقة الشكل الأسي لزد واحد هي ار اكسبونونسيال اي ثيتا. وشحال ار عندي؟ ار عندي هي المعيار اللي هي 2 جذر 2 اكسبونونسيال اي وشحال لقينا في ثيتا؟ هي ناقص بي على 6. ندوزو للعدد العقدي الأخير اللي بقى لنا.
نهيدوش الشكل الجبري بقاو ديما عارفينو. بغينا نلقاو المعيار نتاعنا، المعيار نتاع زيد جوج. حنا كنعرفو العلاقة هي اغ كتساوي معيار تاع زد غاسين ا بي ا اي بي. دونك معيار زيد جوج هو غاسين ناقص واحد على جوج أس اثنان زائد ناقص واحد على جوج أس اثنان، اللي هي واحد على أربعة زائد واحد على أربعة. ناقص واحد أس اثنان هو واحد، جوج أس اثنان اللي هي أربعة. حنا عندنا أ على بي الكل أس اثنان، ولا كل أس إن هي أ أس إن على بي أس إن. هي العلاقة اللي درنا، اللي هي مادام عندهم نفس المقام غادي نجمعوهم مصطلحين. هي جوج على أربعة، فجذر أ على جذر بي، جذر أ على بي هو جذر أ على جذر بي، اللي هي جذر جوج على جذر أربعة اللي هي جوج. لقينا المعيار. اش خصنا دابا؟ خصنا نلقاو العمدة. إلا بغينا نلقاو العمدة اش قلنا؟ كنمشيو نعملو زيد جوج، عمدة زيد جوج اللي هو كيساوي ناقص واحد على جوج ناقص واحد على جي، يعني زيد جوج نعملو بالمعيار اللي خرج لنا جذر جوج على جوج ونقسمو عليه، وإلا قسمناه يعني بغينا نضربو في المقلوب، يعني ناقص واحد على جوج في جوج على جذر جوج، نفس الشيء ناقص واحد على جوج في جوج على جذر جوج إي. لاحظوا أنا بغيت نختزل هذا مع هذا وهذا مع هذا، غيبقى لنا ناقص واحد على جوج. ناقص واحد على جوج هو شحال؟ ناقص واحد على جذر جوج، جذر جوج هو شحال؟ واحد على جذر جوج. كنضربو في جذر جوج باش نحيدو الجذر من المقام، اللي هو جذر جوج جذر جوج هي شحال؟ هي جوج على جذر جوج، يعني كي غتبقى لنا جذر جوج ناقص جذر جوج على جذر جوج ناقص جذر جوج على جوج، حيت هنا بقات لنا واحد على جذر جوج وهنا بقات لنا واحد على جذر جوج مع اعتبار الإشارات ما كيتغيروش. دابا كتبنا حاولنا نبسطو شويه باش نطيحو في الدائره المثلثيه ديالنا. مادام طحنا بجذر جوج وناقص جذر جوج ناقص جذر جوج ناقص جذر جوج، طحنا في الدائره المثلثيه ديالنا. هي خاصنا ضروري كنكتبو الشكل المثلثي نتاعنا كي داير، كنعرفوه حطها ديما حدايا باش نلقى العمده. ضروري خاصني نكتب هاد الكتابه. اي كوس تيتا شحال كتساوي؟ هي ناقص جذر جوج على جوج. سين تيتا شحال؟ هي ناقص جذر جوج على جوج. اي تيتا هي شحال؟ الزاويه اللي كتساوي كوس. هنا الكوس، هنا السين. كوس كي داير هنا؟ ساهل، ها واحد على جوج ناقص جذر جوج على جوج على جذر جوج على جوج. والسين كي سي ديالك حتى هو ساهل، ها واحد على جوج ناقص جذر جوج على جوج ناقص جذر ثلاثة على جوج. اشنا هي الزاويه هادي اللي جذر جوج على جوج اللي كنعرفوها جذر جوج على جوج هي بي على 4. هنايا دو بي على 4 3 بي على 4. واشنا هي المقابل نتاعها؟ هي ناقص 3 بي على 4 ولا 3 بي على 4 4 بي على 4 5 بي على 4. يكتبها بكا جوج الاشكال اللي يعجبك، اللي هي 5 بي على 4. نحاولوا دابا. لقينا العمده هو هذا 5 بي على 4 تردد 2 بي. نلقاو الشكل المثلثي لزيد جوج هو
معيار تنعملو به. ها شتي الشكل المثلثي هو هذا، جذر جوج على جوج. كوس ثيتا لقيناها اللي هي شحال؟ هي 5 بي على 4 زائد إي سين 5 بي على 4. باقي لنا الشكل الأسي، هو كنعرفو نكتبو اللي هو دائما زد واحد كيساوي اغ اكسبونونسيال اي تيتا، اللي هي اغ جذر جوج على جوج هو المعيار، اكسبونونسيال اي 5 بي على 4. نختتم هذا الحصة القادمة إن شاء الله.